لاباس عليكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى شي خير. اليوم ان شاء الله غادي ندوزو نهار زوين، واحد باينة النهار زوين. فيقني يوسف، قال لي جاي نوضي نوضي، قال لي لقيت واحد البلاصة زوينة نفطروا فيها، قال لي بحال style ديال دبي. غنمشيو نشوفوا، انا نوجدوا راسنا ونمشيو مع بعضياتنا، وطبعا غادي نصور لكم اي حاجة تفضلني راه غادي نبارطاجيها معكم. Normalement اليوم غتكون واحد الحاجة زوينة ان شاء الله، ف من باش ما كان غادي نعلمكم صافي، واحد الخبيرة زوينة ان شاء الله يا ربي، باش ما كان غادي نقول لكم، ما عليناش. البارح بقيت كنقرا les messages ديالكم، OK، شكرا بزاف على les messages كاملين اللي خليتو لي، شكرا لكل كبيده خدات من وقتها وكتبت لي message. تقريبا بقيت معطلة وانا كنقرا في les messages، تقريبا قريت les messages ديالكم كاملين. شوفوا، غنوجد راسي en même temps نهضر معكم parce que يوسف قال لي شي ما عافاك ما تعطليش حيت من بعد عنده شي خديمه. سمعوا، نقول لكم واحد الحاجة كبيدات، اكثر message جاني البارح هو شيماء. قالوا لي بزاف ديال البنات، اول حاجة غادي تبداي بها هي دوبي les lèvres ديالك، راهم over. دابا ما نكتبش عليكم، داكشي علاش يقول لك كل بذوقك والبس بذوق الناس، وزعما بذوق الناس يعني شنو كيقصدوا بها؟ يعني شي حاجات ما كيبانوش لينا في راسنا من الناس كيبانوا لهم. داكشي علاش انا البارح انا كيعجبني، انا واحد الانسانة راسها صغير، والله كيعجبني نسمع نصائح، كيعجبني الناس يقولوا لي رايهم، OK. ما فهمتش واش بغيت نقصد لكم. المهم بزاف منكم قلتوا لي شيماء les lèvres ديالك راهم over على حسب الوجه ديالك، وبزاف اللي ياك عطيتوا لي على الشفيرات، قلتوا لي شيماء اهم كيعجبوك الشفار ديريهم، mais ديري زعما يكونوا naturels، plus naturels كيجيوك احسن. OK، بالنسبة لهاد النقطة صافي، المرة الجاية ان شاء الله ملي نبغي ندير الشفيرات غادي ندير pose تكون خفيفه. بالنسبة les lèvres البنات، يا كلكم كتكونفيرميو بلي les lèvres ديالي كبارين، ياك؟ واخا انا راه ما كيبانوش ليا بلي راه كبار، راه كيجيب لي الله دابا راهم تفشوا. عافاكم واش ولا لا نحيد؟ ماشي غنحيدهم parce que البنات اللي داروا filler les lèvres ديالهم راه مستحيل تقدري ترجعي تشوفي فمك naturel، زعما داك الفم الاولاني ما كتقدريش، parce que كيجيك غريب، مستحيل. انا بعدا ما غاديش نقدر من هنا لقدام، ربما mais دابا ما غاديش نقدر يعني. ولكن قلت لي شيماء نقصي، OK، اش غادي ندير؟ غادي نمشي غندوب كل شيء، ومني كيبرا واحد شوية كيقول لك normalement سيمانه حتى 15 يوم عاد كترجعي وكديري forme تكون زوينه، يعني غادي ندير شي حاجة تكون naturelle، OK، ما تكونش over. غير هو ما نقدرش دابا، كبيدات ديالي، يلاه يلاه تزوجنا، جاي العرس، لا قبل من العرس احق كتقولي شي العرس امتى؟ واش غديري العرس؟ طبعا عرس كبير ان شاء الله يا ربي الحبيب. المهم هاد الموضوع العرس خليو العرس، وبزاف ديال الاسئلة كيفاش تلاقيتو، بزاف بزاف الاسئله. كنت وعدتكم قلت لكم غير صبروا عليا، نخلي لكم واحد la boîte تخليو فيها الاسئلة اللي حبيتو، اي حاجة بغيتو تعرفوها. نتوما عارفين برواله، انا عاود ليكم كلشي de A à Z صافي، mais غير بلاتي في هاد الايام قريبا صافي، ما نحرقوش المراحل. اي سؤال عندكم خليوه، نعطيكم ديك la boîte، نقول لكم سولوني سولوني وغنجاوبكم على كلشي. عرفتي كاين بزاف ما يتعاود لكم، داكشي زوين، داكشي حماسي، انا جاني الحماس نعاود لكم بزاف ديال الحاجات زوينين ان شاء الله. ما عليناش. بالنسبة les lèvres البنات غادي ندوبوهم ان شاء الله وغادي نعاودوا. دابا صبروا عليا، ما تبقاوش تقولوا لي شيماء فمك صافي، دابا غير صبروا غنحيدو، غير ماشي دابا. دابا surtout مع السفر البنات. واحد الحاجة راه ملي كتذوبي، انا بعدا واحد المرة ذوبت فمي الزراق، انا ما كنقدرش نوجد راسي en même temps نهضر معكم، ما عرفتش علاش، انا انسانه ما كتعرفش دير جوج الحاجات في دقه واحده. ما عليناش. المهم غادي نمشط الحجبان ديالي بهذا كناخذو من شي زوين بزاف، جربت صراحة وحدين غالي. فمني غادي نرجع من السفر البنات غادي ناخذ rendez-vous وغادي نمشي ندوب، غيبقى فمي زعما ما فيه حتى شي حاجه، وديك الساعة تعطيوني رايكم فيه. Peut-être ملي ندوب ويعجبني فمي naturel ونخليه، peut-être نزيد واحد الشويكيك صافي، mais ماشي دابا، حيت الا مشيت دوبت دابا فمي غير زراق. انا واحد المرة البنات دوبت، ما عرفتش واش كلشي ولا غير انا ولا، mais فمي ولا قدو قداش، واضطريت انني ما نصورش سيمانه، فمي ولا زرق وتنفخ. حتى البنات نوريكم واحد التصويره تقدروا تخلعوا، ربما نقلب عليها ونحطها لكم، mais vraiment فمي ولا كيخلع، mais vraiment كضر، محال كاع باش نحط لكم التصويره كضر. فصافي كبيدات ديالي، بالنسبة les lèvres راه c'est OK، شكرا على نصيحتكم. النصائح الاخرين كلهم غادي ندير بهم، حيت خليتو لي vraiment بزاف ديال النصائح من بزاف ديال les côtés، وداكشي علاش بغيت نشاور معكم، حيت هادشي اللي عجبني من بزاف ديال les côtés. شوفوا كبيدات كيفاش كيعلي هذا الحجبان، اكثر من رائع، وغير بشي 3 اورو في شي ان خذوا، كيجيب المشطه ديالو، كيجيب كلشي ديالو، ماشي ضروري تشريو حاجة غالية باش تكون زوينه. Voilà كبيده ديالي، بالنسبة للحجبان طلعتهم، شفتو ما غنتراسم ما حتى شي حاجه، غادي نخلي وجهي ديالي يكون naturel plus. OK، غادي ندير make-up no make-up، صافي. بالنسبة لعينيا صراحة نعست مزيان، ما كيبانوا لي منفوخين لا زرقين لا حتى شي حاجه، فغادي نخليهم بحال هكذا. فشنو غادي نحتاج؟ ال make-up no make-up هذا وهذا فقط. هاد جوج هادو البنات خاصكم كلكم يكونوا عندكم في هذا الصيف هذا برعاية فالين، رائعين جدا. انا نوري لكم ال produit رقم 1 عندكم لالا البنات، ورخاصين وكيعطيوكم gloss فابور الا خديتو جوج جوج، mais هذيك خليهم من بعد، غنشوفوا déjà الاساسيات ديالو. Alors عندنا هنايا البنات ال blush ديال فالين، نتوما شوفوا معايا وحكموا، فيه بزاف ديال المزايا. Alors كتاخدي، ما تاخديش حتى نقطه، دابا تخيلي معايا، ما تاخديش حتى نقطه، غير مسحي بحال هكا، نقيطه هنايا ونقيطه هنا، تي ريحه زوينه. بلاتي نخدمو déjà الحنيكات وشوفوا مع اكثر حاجة كتعصب في les blushs هي ملي كديري كيطبع عليك دغيا، كيطبع ولا كيطبع لك في صباعك. شوفوا معايا، انا حطيته دابا ياكم، حطيت لكم la première story، جبت ال pinceau ديالي وبشويه عليا وعاد غادي ن appliquer وشوفوا كيفاش ما غاديش تخرج ليا طبعه. واحد في ثلاثة كي blush كيعطيك لوين زويون، كيبقى لاصق لك النهار كامل وكيعطيكم لمعه، يعني ما تحتاجوش ال highlight، ما تحتاجوش ديك اللمعة اللي كنديرو هنايا البنات، هو كيعطيك لمعه. شوفي وشوفوا معايا هنايا النقيطه الثانيه، انا خليتها البنات طق، ما غتبقى ليا لا طبعه لا والو، على عكس les blushs الاخرين. انا غنوري لكم، عندي واحد ال blush واحد اخر كيطبع، كنت خديته وخديته من ماركة غالية ومعروفه، mais vraiment كيطبع. انا نحطو على يديا وغتشوفوا الفرق ما بين هذا وما بين الاخر. Voilà، شوفوا انا راه كثرت، نتوما ديروا غير شوية كيكة البنات، شويه. عرفتي هاد القرعة البنات، هذا راه ماشي اقتصادي، راه كيدير غير بشي 100 وشي حاجه، هذا راه ماشي اقتصادي، هذا راه فات الاقتصاد اللي راه يدوز لك مده طويلة vraiment. دابا غادي نديرو les lèvres ديالنا، غنقادو بهاد ال pinceau هذا، ال rose ديالو لونه زوين، هانتوما. طبعا ماشي غادي نخلي هذا اللون، غنقادو وغادي نمسحو، غتشوفوا واحد ال rose كيعطي اكثر من رائع، لونه ديال داك دم الغزالة البنات. شوفوا معايا vraiment واعر بزاف. صافي غادي نسدوه، نرجعو للبواطه ديالو، تجي من كتجي زوينة بحال هكذا. ودابا غادي نجي وغادي نحط بحال هكذا، شوفوا معايا كيحمق غويزي كيسطع البنات. وشحال من نهار كيدوز وانتي كتاكلي وكتشربي، شحال من اللون كيبقى يزيد يهبط، الدرجة اللون كتزيد تهبط، و les lèvres ديالك تيبانو plus naturel، كيبقى يبان واحد ال rose naturel، كيبانو les lèvres ديالك rose naturel. OK، ما كيبقاوش صفرين بيضين وهكا. كولي شربي عرقي ما كيتحيد ليكش، make-up no make-up. شوفوا معايا وهنا تبان لكم واحد اللمعة كيعطيكم البنات، يعني les lèvres والحنيكات en même temps لمعة. والبنات راه كيتقام وقيله ب 149 درهم، 149 درهم رخيص بزاف. وانا غنصحكم تاخذوه هو وال gloss. ال gloss شنو كيدير؟ انا غادي نوري لكم. المهم انا غادي نخلي لكم الموقع فين تاخذوه، خذوه هو وال gloss. OK، ال gloss البنات كينفخ ليكم les lèvres ديالكم، كيعطوكم هكذا des lèvres bombées، des lèvres رطيطبين، des lèvres زويونين، en même temps فيه اللوين. فهمتوا شنو كندير انا؟ ال gloss كنجي كندير على les lèvres كاملين، انتم غيصدمكم كيفاش كينفخ. اول étape في ال gloss كديروه على les lèvres كاملين، من بعد كتهزوه وكديروه غير على ال contour ديال les lèvres، يعني بحال راه كتراسي به على هذا الشكل هذا بحال هكذا. ها عرفتي البنات les lèvres قداش كيوليو قدهم قداش ديك الساعة. Une fois تحسي ب les lèvres ديالك صافي تنفخوا وصلوا للدرجة اللي انت بغيتي، خدي قطينه ولا خدي ومسحي، انا غادي نديرها معاكم. مسحي les lèvres ديالك وعكري ولا تراسي فمك ولا خليه هكذاك naturel، واحد اللون كيبقى في الفيم ديالك toute la journée، غزال كيحمق. سيري للبحر، سيري partout البنات، راه فيه 30 SPF، يعني كيحميكم حتى من اشعه الشمس. هذا ال blush البنات. OK، يعني ال blush ديريه، بقي دايرة في les lèvres ديالك، بقي دايرة في الحنيكات ديالك، وجهك تيحمق en même temps محمي من اشعه الشمس. كاين البنات اللي كضربهم شميشه في les lèvres ديالهم وكيوليو لهم زرقين، فالا استعملتوه كتحميو les lèvres ديالكم من اشعه الشمس، en même temps عندكم لوين زوين. فانا البنات البرومو اللي دايرين فالين حاليا وزوينه هي انك تاخدي جوج ديال les blushs وجوج ديال les gloss، تقدري ليك ولختك ولا ليك ولصاحبتك. Gloss واحد كيتقام فابور مجانا، اللي القيمة ديالو 159 درهم فابور، ولا livraison فابور، وكتخلصي انت غير جوج ديال les blushs و gloss واحد، mais الثاني فابور. OK، sinon بغيتي تاخدي غير واحد واحد راه كيتقام وقيله بشي 300 و 300 و 300 300 305. OK، شي واحد كيصوني. هذا هو الموقع، soit تاخدوا جوج جوج و gloss غيتقام عليكم فابور، ولا تاخدي غير واحد واحد، ولا تاخدي غير blush واحد ولا gloss واحد، لكم الاختيار. دخلوا للموقع و commandez، راهم كيرسلوا للعالم كله، فين ما كنتو يوصلوكم les produits ديالكم حتى لعندكم، زوينين بزاف. انا دابا غادي نمسح معكم les lèvres ديالي، غنخلي هاد الدرجة هادي. ال gloss vraiment كينفخ، شحال ما خليتو شحال ما كيزيد ينفخ. انا بارك راكم عارفين les lèvres ديالي déjà منفوخين، هانتوما كيبقى لوين زوين في les lèvres، كيبقاو des lèvres naturelles. هانتوما شوفوا البنات، وماشي داك ال blush اللي كيكون orange لونه خايب، بالعكس لونه rose وزوين، و les lèvres ديالكم كتحسوا بهم رطيطبين، très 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 bien hydratées. شوفوا معايا اللوين vraiment زوين، حنيكات زوينين. 149 درهم عندك دير به make-up no make-up 3 سنين ولا 4 سنين، حيت غيدوز لكم مده طويلة القريعه. شوفوا معايا، وكديروا غير نقيطه. ال gloss البنات جربوه، من اخطر ومن اروع les gloss اللي كينفخوا les lèvres. ها هو الموقع، راهم كيرسلوا للعالم كله، سواء كنتو في المغرب او خارج المغرب يوصلكم les gloss ديالكم حتى لعندكم. هذا هو الموقع. خليوني نمشي نوجد راسي بزاف ديالي. رجعوا شوفوا اول story وشوفوا دابا، كنت صفراء ودابا تنورت. شوف ودغيا دغيا غير بجوج ديال les produits، vraiment زوينين بزاف. حبيت la couleur واعره، la couleur واعرة البنات والله. خذوه please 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 please. شوفوا، الا عندكم شي سؤال، عندكم اي استفسار في انستغرام، sinon الموقع commandيوه direct. هذا هو اللي خاصنا كلنا في هذا الصيف هذا. حبيت اللون زوين. رجعوا please الاول story. وهذه هي اللبسه ديالي، ensemble ديال The Giving Movement بالسريويل ديالو وفولار هكذا في ال gris. تقول لي شيماء كون غير لبستي شي كسيوه، متفقه معكم، ولكن عندي une valise اللي كبيرة اللي دايرة فيها الكساوي، اللبيسات بالفولارات ديالهم بالصبيبطات ديالهم، هذيك هي اكبر وحده فيهم، خليناها في الطوموبيل، ما كان فيه لي طلعها. طلعت البارح كما قلت لكم جوج، لقيت فيهم بيجامات، لقيت فيهم هاد اللبيسات هادو المريحين، لبستها حتى هي صراحة زوينة ياكم البنات. المهم en plus غادي معايا نفطروا ان شاء الله يا ربي، وعندنا بعض الاغراض غادي نقضيوهم ان شاء الله. صافي، وكما قلت لكم ان شاء الله يا ربي اليوم كاين شي حاجة زوينه. صافي، المهم.